رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلى سائر الصالحين في الدارين آمين. قال رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف. وقول الله تعالى: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لا تغفلون عن أسلحتكم أمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله عد للكافرين عذابا مهينا. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال سألته هل صلى النبي صلى الله عليه وسلم يعني صلاة الخوف؟ قال أخبرني سالم أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد فوازينا العدو فصاففنا لهم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي لنا فقامت طائفة معه وأقبلت طائفة على العدو وركع رسول الله صلى الله عليه وسلم من معه وسجد سجدتين ثم انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصلي فجاءوا فركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين. Ya, salah satu kaifiat salat khifdatul khauf ya, yang dijelaskan باب صلاة الخوف رجالا وركبانا رجل قائم وبلا قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي قال حدثني أبي قال حدثنا ابن جريج عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما نحوا من قول مجاهد إذا اختلطوا قياما وزاد ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم إن كانوا أكثر من ذلك فليصلوا قياما وركبانا. باب يحرس بعضهم بعضا في صلاة الخوف. وبلا قال حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا محمد بن حرب عن الزبيدي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قام النبي صلى الله عليه وسلم وقام الناس معه فكبر وكبروا معه وركع ناس منهم ثم سجد وسجدوا معه ثم قام للثانية فقام الذين سجدوا وحرسوا إخوانهم وأتت الطائفة الأخرى فركعوا وسجدوا معه والناس كلهم في صلاة ولكن يحرس بعضهم بعضا. Ini yang kedua ini sama dengan yang pertama ya. Jadi kaifiyat salat syiddatul khauf itu ya satu bersaf bersama Rasulullah SAW, satu menjaga musuh ya, jaga wanti-wanti gitu kalau ada musuhnya datang. Nanti waktu dia dia naik ya yang naik gitu yang sambil sujud ya. Nanti di sana yang depan yang pertama itu mundur, yang di belakang maju, begitu saling menjaga. Ini salah satu daripada kaifiyat salat syiddatul khauf. Ini sudah diterangkan di kitabul fiqh dan terangkan ada berapa kaifiyat ya Habibana? 6 atau 4? Syiddatul itu yang terakhir kalau sudah pertemplokan musuh sana itu ya udah salat semampunya ya, itu yang terakhir yang ala kulli hal. Masalah salatul khauf itu kalau yuraja kullu minna yakni kitabul fiqh. Di sana panjang lebar dibahas tentang ini. باب الصلاة عند مناهضة الحصون ولقاء العدو. وقال الأوزاعي كان تهيأ الفتح ولم يقدروا على الصلاة صلوا إيماء كل امرئ من نفسه صلوا إيماء
كل امرئ لنفسه فإن لم يقدروا على الإيماء أخروا الصلاة حتى ينكشف القتال أو يأمنوا فيصلوا ركعتين فإن لم يقدروا صلوا ركعة وسجدتين فإن لم يقدروا لا يجزئه التكبير ويؤخرونها حتى يأمنوا. Wabihi qala maqulun, ini yang sudah sampai darurat yang terakhir ini. Jadinya syiddatul khauf jadi qadha nanti kalau enggak sempat. Ya. Wabihi qala maqulun wa qala Anas hadartu inda munahadati hisnin tustar. Ini mahal اسم المحل تستر. عند إضاءة الفجر واشتد اشتعال القتال فلم يقدروا على الصلاة فلم نصلي إلا بعد ارتفاع النهار فصليناها ونحن مع أبي موسى ففتح لنا. وقال أنس وما يسرني بتلك الصلاة الدنيا وما فيها. وبين قال حدثنا يحيى قال حدثنا واكع عن علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال جاء عمر يوم الخندق فجعل يسب كفار قريش ويقول يا رسول الله ما صليت العصر حتى كادت الشمس أن تغيب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا والله ما صليتها بعد. قال فنزل إلى البطحان فتوضأ وصلى العصر بعدما غابت الشمس ثم صلى المغرب بعدها. باب صلاة الطالب والمطلوب راكبا وإيماء. وقال الوليد ذكرت للأوزاعي صلاة شرحبيل بن سمق وأصحابه على ظهر الدابة فقال كذلك الأمر عندنا إذا تخوف الفوت. واحتج الوليد بقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة. باب وبنا قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم لنا لما رجع من الأحزاب لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة. فأدرك بعضهم العصر في الطريق فقال بعضهم لا نصلي حتى نأتيها. وقال بعضهم بل نصلي لم يرد منا ذلك فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف واحدا منهم. Ini bisa diambil hikmahnya ini Ustaz ya. Ikhtilafnya Masya Allah tabarakallah wahid yura'il akhar. Jadi waktu Rasulullah mengatakan pada sahabat jangan ada yang sholat asar kecuali di Bani Quraidah. Ada yang begitu mereka jalan di tengah jalan ditemukan sama asar. Ada yang sholat karena bukan itu maksud Rasulullah katanya. Tapi ada yang mengartikannya dengan zahirnya bahwa enggak atau walaupun keluar waktunya tetap di Bani Quraidah. Tapi itu semua ijtihad ya. Maka dari itu enggak ini masalah qur'iyah enggak bisa kita jadi sampai begitu Rasulullah tidak menyalahkan salah satu di antara kedua golongan ini. Semua dibenarkan. Ya. Sesuai ijtihadnya masing-masing. باب التكبير والغلس بالصبح والصلاة عند الإغارة والحرب. التبكير. باب التبكير والغلس بالصبح والصلاة عند الإغارة والحرب. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبد العزيز بن صهيب وثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الصبح بغلس ثم ركب فقال الله أكبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. فخرجوا يسعون بالسكك ويقولون محمد الخميس والخميس الجيش. قال والخميس الجيش. فظهر عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقتل المقاتلة وساب الذرارية وصارت صفية لدحية الكلبي وصارت لرسول الله صلى الله عليه وسلم ثم تزوجها وجعل صداقها عتقها. فقال عبد العزيز لثابت يا أبا محمد أنت سألت أنسا ما أمهرها؟ قال أمهرها نفسها فتبسم. المغرب قصد هل صلاة هل كم ركعة مثلا صلاة المغرب يا صلاة المغرب 3 ركعات.
صلاة سدة الخوف ركعتين إذا كان رباعية، إذا كانت رباعية، إذا كان صلاة المغرب قصده هل هذا ما اختلفنا، يعني إذا كان رباعية ركعتين. طيب دحين ثلاثية هل يصلي ركعة ونصف هكذا؟ Nah, beliau nanya di sini bagaimana salat syiddatul khauf itu 2 rakaat bagaimana? Yang kita tahu kif ya ahlal ya ahlul pelosok. Ya Ustaz Syafiq, syiddatul khauf yang rubaiyah dijadikan 2 rakaat. Bukan? Yang rubaiyah tetap, kalau di kitab fikih kan rubaiyah itu 2 rakaat. 2 rakaat. Ya, kalau yang 3 sama subuh itu ya tetap 3 kan. Sekarang yang 3 rakaat itu bagaimana? 3 rakaat tetap. 3 rakaat. Iya. Tetap 3 rakaat. Sama dengan. Atau yang 3 jadi 1 ada. Oke, Ustaz. Wajad ada yang di kitab yang lain seperti itu. هذا يحتاج إلى مراجعة. نراجع كتاب الفقه ليكون على بصيرة. Kan biasanya kalau pertempuran itu yang kita lihat kan kalau sudah tenggelam matahari ya, perangan itu kan dihentikan dahulu. Makanya ala kulli hal nanti kita murajaah yang ada itu. Siddah. بالإشارة، لكن بإشارة لا يكون ركعة واحدة. على كل حال neraja kutub al-fiqh supaya kita benar-benar ini ya lebih teliti gitu. Kita lanjutkan. Ayo, fadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu taala ankum. Kitabul Idaini, babun fil Idaini wa tajammuh fihi. Wa bihi ilahi qala haddatsana Abu al-Yamani qala akhbarana Syu'aib 'an az-Zuhri قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أخذ عمر جبة من استبرق تباع في السوق فأخذها فأتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله ابتع هذه تجمل بهذا للعيد والوفود فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إنما هذا لباس من لا خلاق له إنما هذه لباس من لا خلاق له فلبث عمر ما شاء الله أن يلبث ثم أرسل إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بجبة ديباج فأقبل بها عمر فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فقال يا رسول الله إنك قلت إنما هذه لباس من لا خلاق له وأرسلت إلي بهذه الجبة فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تبعها وتصيب بها حاجتك. باب الحراب Sabak lewat di hadis yang pertama dulu, aku memberikanmu bukan untuk dipakai gitu. Ya mau disedekahkan, mau diapain itu, yang penting jangan dipakai itu, karena itu dari sutra. Sutra itu haram untuk laki-laki ya. Al-libas. Iya, libas, makainya yang haram. Ya. باب الحراب والدرق يوم العيد وبه إليه قال حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن محمد بن عبد الرحمن الأسدي حدثه عن عروة عن السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم عندي جاريتان تغنيان بغناء بعاث فاضطجع على الفراش وحول وجهه فدخل أبو بكر فانتهرني وقال مزمارة الشيطان عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأقبل عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فقال دعهما فلما غفل غمزتهما فخرجتا. وكان يوم عيد يلعب السودان بالدرق والحراب فإما سألت النبي صلى الله عليه وسلم وإما قال أتشتهين تنظرين قلت نعم فأقامني وراءه خدي على خده وهو يقول دونكم يا بني أرفدة حتى إذا مللت قال حسبك
قلت نعم. قال فاذهبي. باب الدعاء في العيد وبه إليه قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني زبيد قال سمعت الشعبي عن البراء قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يخطب فقال إن أول ما نبدأ به من يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل فقد أصاب سنتنا. وبه إليه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو سامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت دخل أبو بكر وعندي جاريتان من جواري الأنصار تغنيان بما تقاولت الأنصار يوم بعاث. قالت وليستا بمغنيتين. فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه أمزامير الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وذلك في يوم عيد. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يا أبا بكر إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. هذا حديث يعني يدل على استباحة الغناء. الغناء musik yang mana dulu? Nyanyian yang mana? Nyanyian yang tidak, musik yang tidak mengundang ini hawa nafsu yang itu ya seperti selawatan yang kita sekarang itu ya. Ada dalil. Iya. Nah itu yang itu enggak, itu khilaf antar ulama. Ikhtalaful ulama fiha. Qad bahathahu ya ini sudah di sama Syekhna Syekh Abdul Fattah Rawah dalam kitabnya Asyam yang kita baca di bulan Ramadan kemarin, panjang lebar itu. Intinya musik itu kalau dia mengundang hawa nafsu yang tidak sampai mengundang membangkitkan nafsu, itu yang diharamkan. Selain itu enggak. Ya orang-orang sufi dulu. Ya. Salat. Selawatan. Itu masih hilaf antara ulama tentang itu. Tapi yang di sini yang ini kana yal'abani bid-duf. Tal'abani al-jariyatani tal'abani bid-duf. Duf itu yaitu rebana yang kita tahu rebana ya. Selama lebih baik aja pakai itu, jangan pakai musik. Walaupun itu masalah khilafiyah ya. Lebih baik apalagi di masjid. Ya. Al-khuruj min al-khilaf. Kan? Kif? Nah. Maka khurujun min al-khilaf mustahab. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. Wa ankum. باب الأكل يوم الفطر قبل الخروج وبه له قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا هشيم قال حدثنا هثيم قال أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر بن أنس عن أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات. وقال مرجع بن رجاء حدثني عبيد الله قال حدثني أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم ويأكلهن وترا. باب الأكل يوم النحر وبه له قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد عن أنس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من ذبح قبل الصلاة فليعيد. فقام رجل فقال هذا يوم يشتهى فيه اللحم وذكر من جيرانه فكأن النبي صلى الله عليه وسلم صدقه. قال وعندي جذعة أحب إلي من شاتي لحم. فرخص له النبي صلى الله عليه وسلم فلا أدري أبلغت الرخصة من سواه أم لا. وبه قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن الشعبي عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة فقال من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك ومن نسك قبل الصلاة فإنه قبل الصلاة ولا نسك له. فقال أبو بردة بن نيار خال البراء يا رسول الله
فإني نسكت شاتي قبل الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. قال: شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله فإن عندنا عناقا لنا جذاعة هي أحب إلي من شاتين أفتجزي عني؟ قال: نعم، ولن تجزي عن أحد بعدك. باب الخروج إلى المصلى بغير منبر. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثني زيد عن عياض بن عبد الله بن أبي سرح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى، فأول شيء يبدأ به الصلاة، ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم، فيعظهم ويوصيهم ويأمرهم، فإن كان يريد أن يقطع بعثا قطعه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف. قال أبو سعيد: فلم يزل الناس على ذلك حتى خرجت مع مروان وهو أمير المدينة في أضحى أو فطر، فلما أتينا المصلى إذا منبر بناه كثير بن الصلت، فإذا مروان يريد أن يرتقيه قبل أن يصلي فجبذت بثوبه فجبذني فارتفع فخطب قبل الصلاة، فقلت له: غيرتم والله. فقلت له: غيرتم والله. فقال أبا سعيد: قد ذهب ما تعلم. فقلت: ما أعلم والله خير مما لا أعلم. فقال: إن الناس لم يكونوا يجلسون لنا بعد الصلاة فجعلتها قبل الصلاة. رضي الله عنهم. وبه إليه باب المشي والركوب إلى العيد والصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة. وبه إليه حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس عن عبيد الله النافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي في الأضحى والفطر ثم يخطب بعد الصلاة. أخبرني عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعته يقول: إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج يوم الفطر فبدأ بالصلاة قبل الخطبة. قال: وأخبرني عطاء أن ابن عباس رضي الله عنهما أرسل إلى ابن الزبير في أول ما بوئع له إنه لم يكن يؤذن بالصلاة يوم الفطر، إنما الخطبة بعد الصلاة. وأخبرني عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: لم يكن يؤذن يوم الفطر ولا يوم الأضحى. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعته يقول: إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قام فبدأ بالصلاة ثم خطب الناس بعده، فلما فرغ نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم نزل فأتى النساء فذكرهن وهو يتوكأ على يد بلال، وبلال باسط ثوبه يلقي فيه النساء صدقة. قلت لعطاء: أترى حقا على الإمام الآن أن يأتي النساء فيذكرهن حين يفرغ؟ قال: إن ذلك لحق عليهم وما لهم ألا يفعلوا. باب الخطبة بعد العيد. وبه إليه حدثنا أبو عاصم قال: أخبرنا ابن جريح قال: أخبرني الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: شهدت العيد مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضوان الله عنهم، فكلهم كانوا يصلون قبل الخطبة. وبه إليه حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال: حدثنا أبو أسامة قال:
حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبو بكر وعمر رضي الله عنهما يصلون العيدين قبل الخطبة. وبه إليه حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن علي بن ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها، ثم أتى النساء ومعه بلال فأمرهن بالصدقة فجعلن يلقين تلقي المرأة خرصها وسخابها. وبه إليه حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا زبيد قال سمعت الشعبي عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن أول ما نبدأ في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا، ومن نحر قبل الصلاة فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء. فقال رجل من الأنصار يقال له أبو بردة بن نيار يا رسول الله ذبحت وعندي جذعة خير من مسنة، فقال اجعله مكانه ولن توفي أو تجزي عن أحد بعدك. Kesimpulannya, dua hadis ini menerangkan bahwa Idul Fitri itu didulukan salat sebelum khutbah. Salat dulu baru khutbah. Bagaimana di hadis yang pertama kita lihat di sini Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu bersama Marwan. Marwan mau apa dulu? Mau khutbah dulu, maka ditarik sama Abu Sa'id. Ya. Begitu juga di akhir ini yang hadis yang akhir yang akan baca ini tentang Idul Adha. Ya. Maka di sana salat dulu baru kita menyembelih. Jangan menyembelih dulu. Kalau menyembelih dulu ya tidak la yujzi'u. Banyak. Mengkele jarin. Sunnah. Lam yusalli qablahuma yani لا ليس لا هذا لا هذا بعد الضحى أم يكون بعد الشروق. يعني على حسب الوقت إذا طلعت الشمس قدر الرمح خلاص يصلي ما شاء يصلي. الحين السؤال لك هل تصلون العيد يعني قبل طلوع الشمس ولا بعد طلوع الشمس؟ itu dia masalahnya. Apakah sebelum sholat itu di balik pada awqat at-tahrim. Waktu tahrim itu kan ada 5, 2 di antaranya yarji' ila tapi إذا واحد يصلي صلي الضحى مثلا إذا دخل وقت الضحى يصلي الضحى ممكن كيف يصلي حتى في وقت التحريم هذا ما لأن سبب متقدم. Iya. Tapi saatnya sekarang apakah diterangkan belum dan mungkin kita apakah kita lebih baik untuk sholat hanya kita ingin sholat duha sebaiknya dilakukan setelah itu bukan sebelumnya sholat apapun kecuali mungkin tahiyatul masjid
yang sebelum sholat Id itu yang nggak ada sholat di sana nggak ya? Karena ya, nah. Tapi setelahnya itu kan ada. Bidun sebab. Nah. Atalah sebab la isal. Memang kan kalau habis orang salaman empat, jadi nggak habis waktu sholat. Habis badan itu ada orang potong, yang Abdul dia kan potong, mungkin itu kanan. Iya. Salah. لأن هنا نفى الصلاة سواء قبلي أو بعد الصلاة بعد العيد قبل العيد أو بعد العيد. إذا قال المعتمد معناه في قول يقول لا لأنه في صلاة، لكن هو نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب ما يكره من حمل السلاح في العيد والحرم. وقال الحسن نهوا أن يحملوا السلاح يوم عيد إلا أن يخافوا عدوا. وبه إليه قال حدثنا زكريا بن يحيى أبو السكين قال حدثنا المحاربي قال حدثنا محمد ابن سوقة عن سعيد بن جبير قال كنت مع ابن عمر رضي الله عنهما حين أصابه سنان الرمح في أخمص قدمه فلزقت قدمه بالركاب فنزعتها وذلك بمنى فبلغ الحجاج فجعل يعوده فجعل يعوده فقال الحجاج لو نعلم من أصابك. فقال ابن عمر رضي الله عنهما أنت أصبتني. قال وكيف؟ قال حملت السلاح في يوم لم يكن يحمل فيه وأدخلت السلاح الحرم ولم يكن السلاح يدخل الحرم. وبه إليه قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثني إسحاق ابن سعيد ابن عمرو بن سعيد ابن العاص عن أبيه قال دخل الحجاج على ابن عمر وأنا عنده فقال كيف هو؟ فقال صالح. فقال من أصابك؟ قال أصابني من أمر بحمل السلاح في يوم لا يحل فيه حمله يعني الحجاج. باب التكبير إلى العيد. باب التبكير إلى العيد. وقال تبكير إلى العيد. تبكير إلى العيد. وقال عبد الله بن مسعود إن كنا فرقنا في هذه الساعة وذلك حين التسبيح. وبه إليه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن زبيد عن الشعبي عن البراء قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر قال إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا ومن ذبح قبل أن يصلي فإنما هو لحم عجله لأهله ليس من النسك في شيء. فقام خالي أبو بردة ابن نيار فقال يا رسول الله أنا ذبحت قبل أن أصلي وعندي جذعة خير من مسنة. قال اجعلها مكانها أو قال اذبحها ولن تجزي جذعة عن أحد بعدك. رضي الله عنهم. باب فضل العمل في أيام التشريق. وقال ابن عباس رضي الله عنهما واذكروا الله في أيام معلومات. Alhamdulillah silah yang membawa senjata waktu Id itu mutlakan dilarang. Itu dia. Makanya sewaktu Hajjaj sendiri menjenguk Sayyidina Abdullah bin Umar, katanya siapa yang
melukaimu. Engkau yang melukaiku karena engkau sebagai amir di sini yang memerintahkan untuk sebenarnya enggak boleh memakai senjata dia waktu Id itu. Nyikap ini okay? Hadis ini seakan-akan syarat hewan itu dikatakan sembelihan adalah sholat, seakan-akan di sini dalam hadisnya ini. Hewan itu bisa dikatakan sembelihan untuk kurban. Jadi dalam hadisnya seakan-akan sholatnya jadi madarnya, jadi intinya. Kalau kita di sini berbeda-beda kan sholat idnya maksudnya. Ya. Jadi kapan dikatakan hewan itu bisa dikatakan kurban? Patokannya sholat dulu. Kalau dia sembelih sebelum sholat ya sedekah min sedekah, bukan termasuk ini. Di sini kadang-kadang ada sebagian tempat sudah sholat, sini belum sholatnya. Ya, patokannya tempatnya dia yang belih. Mana itu? Tempatnya nyembelih, jangan patokan orang lain. Di mana dia nyembelihnya, di mana dia di kampungnya. Jangan patok. Antum di Batu Ringgit sekarang mau patokan di Bongkot nggak bisa. Bukan dari segi waktunya. Belum misalnya gitu. Sholatnya jadi madarnya berarti ya? Iya. Sholat yang mana yang antum ikuti sekarang? Batu Ringgit atau Bongkot? Di mana antum sholat di sana jadi. Atau itu maksudnya? Ada sebagian yang baca di kitab Minhat itu kalau nggak salah, tapi kurang alam rojah, Anda pernah dulu belajar itu. Jadi seandainya, jadi waktu sholat id ini dimulai dari mana terbitnya matahari. Dimulai. Seandainya sudah berjalan, sekiranya bisa dilaksanakan sholat 2 rakaat beserta dengan khutbahnya. Kemudian belum dilaksanakan sholat saat itu. Kemudian ada yang menyembelih hewan, maka bisa dikatakan sembelihan katanya. Kalau tidak salah itu anak Muhammad. Sudah masuk waktu. Mengerjakan sholat diakhirkan, belum dilakukan. Jam 8. Ya, betul ya. Dukhul waktu. Takdir waktunya bukan sholatnya berarti. Ya. San. radhiyallahu anhum bab fadlil amali fi ayyamit tashriqi wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa dzkurullaha fi ayyamin ma'lumat ayyamul ashri wal ayyamul ma'dudatu ayyamut tashriq wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu yakhrujani ila as-suqi fil ayyamil ashri yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bi takbirihima wa kabbara Muhammad bin Ali khalfan nafilah وبه إليه قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن سليمان عن مسلم البطيني عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما العمل في أيام أفضل منها في هذه أفضل mungkin beda nuskah أفضل di nuskah ما العمل في هذا عندي ما العمل في أيام أفضل منها في هذه وفي نسخة أخرى ماذا قال ما العمل في أيام العشر أفضل من العمل في هذه. لماذا نصبت أفضل هنا؟ لماذا نصبت أفضل ما تقول أفضل؟ لم أسألك عن العشر وإنما ما أفضل ولا أفضل؟ أفضل سيدي. هذا هو أفضل. ما العمل في أيام أفضل منها في هذه. قالوا ولا الجهاد. قالوا ولا الجهاد. قال ولا الجهاد. اسم ما خبر ما سيدي. خبر ما فعل.
يعني ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ إذا كانت حجازية نعم إذا جعلت ما حجازية نعم. ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا ولا الجهاد، قال ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. باب التكبير أيام منى وإذا غدا إلى عرفة. وكان عمر رضي الله عنه يكبر في قبته بمنى فيسمعه أهل المسجد ويكبرون ويكبر أهل الأسواق حتى ترتج منى تكبيرا. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يكبر بمنى تلك الأيام وخلف الصلوات وعلى فراشه وفي فسطاته ومجلسه وممشاه وتلك الأيام جامعا. وكانت ميمونة تكبر يوم النحر وكان النساء يكبر كنا النساء يكبرن هنا مكتوب وكان النساء يكبرن خلف أبان بن عثمان وعمر بن عبد العزيز ليالي التشريق مع الرجال في المسجد. نسخة نعم كنا موجود. وكنا على لغة أكلون البراغيث. أي لغة أكلون البراغيث. نعم قل. وبه إليه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مالك بن أنس قال حدثني محمد بن أبي بكر الثقفي قال سألت أنس بن مالك ونحن غاديان من منى إلى عرفات عن التلبية كيف كنتم تصنعون مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال كان يلبي الملبي لا ينكر عليه ويكبر المكبر ولا ينكر عليه. وبه إليه قال حدثنا محمد قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي عن عاصم عن حفصة عن أم عطية قالت كنا نؤمر أن نخرج أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها حتى نخرج الحيض حتى نخرج البكر من خدرها حتى نخرج الحيض نخرج الحيض أو فيكن خلف الناس فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم ويرجون بركة ذلك اليوم ويرجون بركة ذلك اليوم وطهرته. نعم. باب الصلاة إلى الحربة يوم رضي الله عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصلاة إلى الحربة يوم العيد. وبه إليه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان تركز الحربة قدامه يوم الفطر والنحر ثم يصلي. باب حمل العنزة أو الحربة بين يدي الإمام يوم العيد. وبه إليه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا الوالد قال حدثنا أبو عمرو قال أخبرني نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يغدو إلى المصلى والعنزة بين يديه تحمل وتنصب بالمصلى بين يديه فيصلي إليها. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم. باب خروج النساء والحيض إلى المصلى. باب خروج النساء والحيض إلى المصلى. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أم عطية
قالت أمرنا أن نخرج العوائق وذوات الخدور. وعن أيوب عن خبسة بنحوه، وزاد في حديث خبسة قال أو قالت العوائق وذوات الخدور ويعتزلن الحيض المصلى. باب الخروج الصبيان إلى المصلى. حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن عبد الرحمن قال سمعت ابن عباس قال خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم فطر أو أضحى فصلى ثم خطب ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة. رضي الله عنكم. باب استقبال الإمام الناس في خطبة العيد. قال أبو سعيد قام النبي صلى الله عليه وسلم مقابل الناس وبه إليه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا محمد بن طلحة عن زبيد عن الشعبي عن البراء قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أضحى فصلى العيد ركعتين ثم أقبل علينا بوجهه وقال إن أول نسكنا في يومنا هذا أن نبدأ بالصلاة ثم نرجع فننحر فمن فعل ذلك فقد وافق سنتنا ومن ذبح قبل ذلك فإنما هو شيء عجله لأهله ليس من النسك في شيء. فقام رجل فقال يا رسول الله إني ذبحت وعندي جذعة خير من مسنة. قال اذبحها ولا تفي عن أحد بعدك. باب العلم الذي بالمصلى. وبه إليه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني عبد الرحمن بن عابس قال سمعت ابن عباس قيل له أشهدت العيد مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم ولولا مكاني من الصغر ما شهدته. خرج حتى أتى العلم الذي عند دار كثير بن صلت فصلى ثم خطب ثم أتى النساء ومعه بلال فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة فرأيتهن يهوين بأيديهن يقذفنه في ثوب بلال ثم انطلق هو وبلال إلى بيته. باب موعظة الإمام النساء يوم العيد. وبه إليه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن جابر بن عبد الله قال سمعته يقول قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر فصلى فبدأ بالصلاة ثم خطب فلما فرغ نزل فأتى النساء فذكرهن وهو يتوكأ على يد بلال وبلال باسط ثوبه يلقي فيه النساء الصدقة. قلت لعطاء زكاة يوم الفطر؟ قال لا ولكن صدقة يتصدقن حينئذ تلقي فتنحها ويلقين فتخها ويلقين. قلت أترى حقا على الإمام ذلك ويذكرهن؟ قال إنه لحق عليهم وما لهم لا يفعلونه. قال ابن جريج وأخبرني الحسن بن مسلم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال شهدت الفطر مع النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله تعالى عنهم يصلونها قبل الخطبة ثم يخطب بعد. خرج النبي صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إليه حين يجلسه بيده ثم أقبل يشقهم حتى أتى النساء معه بلال فقال يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك الآية. ثم قال حين فرغ منها أنتن على ذلك؟ قالت امرأة منهن لم يجبه غيرها نعم لا يدري حسن من هي. قال فتصدقنا فبسط بلال ثوبه ثم قال هلم لكن فداء أبي وأمي فيلقين الفتخ والخواتيم في ثوب بلال. قال عبد الرزاق الفتخ الخواتيم العظام كانت في الجاهلية. رضي الله عنكم. باب إذا لم يكن لها جلباب في العيد.
وبه إليه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن حفصة بنت سيرين قالت كنا نمنع جوارينا أن يخرجن يوم العيد فجاءت امرأة فنزلت قصر بني خلف فأتيتها فحدثت أن زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة فكانت أختها معه في 6 غزوات فقالت فكنا نقوم على المرضى ونداوي الكلمة فقالت يا رسول الله أعلى إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج فقال لتلبسها صاحبتها من جلبابها فليشهدن الخير ودعوة المؤمنين قالت حفصة فلما قدمت أم عطية أتيتها فسألتها أسمعت في كذا وكذا أسمعت في كذا وكذا قالت نعم بأبي وقلما ذكرت النبي صلى الله عليه وسلم إلا قالت بأبي قال لا يخرج العواتق ذوات الخدور أو قال العواتق وذوات الخدور شك أيوب والحيض ويعتزل الحيض المصلى وليشهدن الخير ودعوة المؤمنين قالت فقلت لها الحيض قالت نعم فقلت لها الحيض استفهام فقلت لها الحيض قالت نعم أليس الحائض تشهد عرفات وتشهد كذا وتشهد كذا. Intinya hadis-hadis ini dengan sebelumnya itu disunatkan bagi wanita yang datang bulannya itu untuk menyaksikan sholat Id ya, tapi nggak sholat ya, itu jauh dari masjid ya, di luar masjid ya, di halaman masjid ya, disunatkan. باب اعتزال الحيض المصلى وبه إليه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون عن محمد قالت أم عطية أمرنا أن نخرج فنخرج الحيض والعواتق وذوات الخدور قال ابن عون أو العواتق ذوات الخدور فأما الحيض فيشهدن جماعة المسلمين ودعوتهم ويعتزلن مصلاهم. بعد رضي الله عنكم وعنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه بأسراره في الدارين آمين رب العالمين. باب النحر والذبح يوم النحر بالمصلى. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني كثير بن فرقد عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينحر أو يذبح بالمصلى. باب كلام الإمام والناس في خطبة العيد وإذا سئل الإمام عن شيء وهو يخطب. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو الأحوص قال حدثنا منصور بن معتمر عن الشعبي عن البراء بن عازب قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر بعد الصلاة وقال من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك ومن نسك قبل الصلاة فتلك شاة لحم. فقام أبو بردة بن نيار فقال يا رسول الله والله لقد نسكت قبل أن أخرج إلى الصلاة فقام أبو بردة بن نيار فقال يا رسول الله والله لقد نسكت قبل أن أخرج إلى الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب فتعجلت وأكلت وأطعمت أهلي وجيراني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك شاة لحم. قال فإن عندي عناق جذعة هي خير من شاتي لحم فهل تجزي عني؟ قال نعم ولن تجزي عن أحد بعدك. حدثنا حامد بن عمر عن حمد بن زيد عن أيوب عن محمد
أن أنس بن مالك قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى يوم النحر ثم خطب فأمر من ذبح قبل الصلاة أن يعيد ذبحه. فقام رجل من الأنصار فقال يا رسول الله جيران لي إما قال بهم خصاصة وإما قال فقر وإني ذبحت قبل الصلاة وعندي عناق لي أحب إلي من شاتي لحم فرخص له فيها. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن الأسود عن جندب قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذبح فقال من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانك فقال من ذهب قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. بعد setelah بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. باب من خالف الطريق إذا رجع يوم العيد. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو تميلة يحيى بن واضح عن فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث عن جابر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق تابعه يونس بن محمد عن فليح وحديث جابر أصح. Apa arti khalaf at-tariq? Ay ata ila al-masjid min tariq wa raja'a min tariqin ukhra. Itu khalaf at-tariq. Berangkat dan pulangnya berbeda jalannya. Al-bait. Al-bait. Ala kulli hal, yang paling ahsan yang menyembelih, bukan tempatnya itu yang menyembelih. Oh, dan penyembelih yang penting dia bisa melihat, menyaksikan sembelihannya. Gitu. Iya, menyaksikan keluarga datangkan mau sembelih di sini di dekat masjid atau sembelih di rumahnya. Iya. Kalau dulu kan tergantung dulu kan mujtama' di sana dulu orang perempuan nggak keluar. Kalau kita sekarang mujtama'nya kita lain. Iya. Gitu. Yang penting yang paling ahsan itu kalau dia nyembelih itu. Ya. Oh, dabah bil bait atau bil Ya, jadi sunat itu namun kita datang untuk menyaksikan salat. Sunatkan kita datang dari satu jalan, nanti kembalinya dari jalan yang lain. Ya. Babun idza fatahul 'idu yusalli rak'ataini wa kadzalika an-nisa'u wa man kana fil buyuti wal qura liqaulin nabiy sallallahu alaihi wasallam hadza 'iduna ahlal islam wa amara Anas bin Malik maulahum ibn Abi Utbah bizawiyati fajama'a lahu wa banihi wa shalla ka salati ahli al-Misri wa takbirihim wa qala Ikrimatu ahli sawadi yajtami'una fil 'idi yusalluna rak'ataini kama yasna'ul imam. وقال عطاء إذا فاته العيد صلى ركعتين. وبه قال يحيى حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن أبا بكر رضي الله عنه دخل عليها وعندها جاريتان في أيام منى تدففان وتضربان والنبي صلى الله عليه وسلم متغش بثوبه فانتهرهما أبو بكر فكشف النبي صلى الله عليه وسلم عن وجهه فقال دعهما يا أبا بكر فإنها أيام عيد وتلك الأيام أيام منن. وقالت عائشة رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسترني وأنا أنظر إلى الحبشة وهم يلعبون في المسجد فزجرهم عمر فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعهم أمنا بني أرفدة يعني من الأمن. باب الصلاة قبل العيد وبعدها. بعد البركة. رضي الله عنهم وعنكم. باب الصلاة قبل العيد وبعدها. وقال أبو المعلى سمعت سعيدا عن ابن عباس كريهة
كره الصلاة قبل العيد. حدثنا أبو الوالد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عدي بن ثابت قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة ترضوا عنه رضي الله عنهما عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوم الفطر فصلى ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها ومعه بلال. بعد شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وعنكم. كتاب الوتر باب ما جاء في الوتر. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك النافع عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى مثنى فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. وعن نافع رضي الله عنه عن عبد الله بن عمر أقل الوتر ركعة. نعم. وعن نافع رضي الله عنه أن عبد الله بن عمر كان يسلم بين ركعة وركعتين في الوتر حتى يأمر ببعض حاجته. حدثنا عبد الله بن مسلمة رضي الله عنه عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب أن ابن عباس أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته فاضطجعت في عرض وسادته واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها فنام حتى انتصف الليل أو قريبا منه فاستيقظ يمسح النوم عن وجهه ثم قرأ 10 آيات من آل عمران ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شام معلقة فتوضأ فأحسن الوضوء ثم قام يصلي فصنعت مثله فقمت إلى جنبه فوضع يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذني يفتلها ثم صلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر 11 ركعة ثم اضطجع حتى جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين ثم خرج فصلى الصبح. ركعتين 11 هذا أكمل الوتر على القول وعلى القول 11 ركعة. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو Kalau tidur lagi, lolos. يرجع إلى حال النائم. إذا كان يواثق على نفسه يكون يستيقظ قبل أن ينام. إذا ما واثق على نفسه لا ينام. Kenapa? Tergantung orang yang tidur. Kalau dia yakin akan bangun sebelum subuh, ya tidur nggak apa-apa. Tapi kalau losan ya nggak usah tidur, tunggu waktu. Betul aja. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى مثنى فإذا أردت أن تنصرف فاركع ركعتين توتر لك ما صليت. قال القاسم ورأينا أناسا منذ أدركنا يوترون ب3 وإن كلا واسع أرجو أن لا يكون من شيء منه بأس. 3 بسلام واحد أو مثنى ثم ركعة واحدة ركعتين أو
Maksudnya di sini kan 3 rakaat bisalamin wahid. Nah, bisalam wahid. Nah, السؤال الآن هذا إذا نصلي ركعتين بركعتين ثم ركعة ini mengenai niat 2 rakaat min al-witr. صلي سنة الوتر لا تقول ركعتين لأن سنة الوتر هذا إضافة بمعنى من هن. Ya, kalau kita نصلي الوتر لكن kan إضافة نصلي ركعتين كيف؟ نعم إذا قلت صلي سنة الوتر يعني إضافة يتضمن من قرأنا في لكن الإضافة له معنى. نعم إذا نتحدث عن اسم الصلاة هل هناك صلاة اسمه من الوتر أم لا؟ لا ما makanya itu لا تذكر ركعة ولا ركعتين قل صلي سنة الوتر الله أكبر. نعم أنت مخير بين أن تجعلها ركعتين. Ya, tapi ini ada sedikit muskilah ya. Yang bertanya memang banyak. Sebentar. Padahal itu Genap. Iya. Ya kan itu. Nah, terus ya. Sebagian menambahkan min usalli sunnatan minal witri. Berarti kita kan bicara salat ini. Hal hunaka salatun ismuhu minal witri? La. Kan ya maksud dia, jadi bukan ini dari segi binisbatil makna, nah sahih hadza. Tetapi namanya salat itu ada enggak minal witr? Akan tetapi Ustaz ya, kalau kita di sana kan menyebutkan bilangannya itu kan sunnah, laisa biwajib. Yang wajib dalam salat sunat itu yakni ta'yin. Ya. Ada rakaat mau laisa biwajib. Sunnatan minal witri. Tapi kalau dia bilang usalli sunnatul witri sudah yatadamman makna min dakhil hada. Karena lidafah maksud anak benar. Jadi kalau itu kan ada makna min. Bahkan kalau kita minta oh ini ada makna min di sana lebih bagus kita pakai min aja. Jadi tidak pakai mana-mana. Jadi zahir minal witri. Cuma yang jadi muskilnya di sini kan kita bicara salat. Ada enggak salat minal witri? Sehingga ini oleh Syekh Sakar di Mesir itu dijadikan masalah ini. Tidak ada sholat namanya minal witri. Nah sehingga beliau menganjurkan niatnya itu usalli sunnat as-sifr. Diambil dari ayat as-sifr. As-sifr. Iya. Wasyaf'i usalli sunnat as-syaf'i. Diambil dari ayat wasyaf'i wal watr. Nah ini tambah muskil lagi, dari mana itu sholat itu syafa'. Nah, itu Syekh Sakar begitu. Itu jadi witir itu kan ganjil. Mungkin begini Ustaz, ada yang pernah saya baca begini ya. Itu kan witir itu maklum dihniyan sudah dipahami satu paket. Paketnya 11 rakaat, 3 rakaat, 5 rakaat, 7 rakaat, 1 rakaat. Kita sudah paket. Jadi yang dua-dua itu kan akan menyempurnakan paket. Kalau dia sudah mau sholat 3 rakaat ya tetap witir. Tapi dari yang tiga itu yang diniatkan. Kan itu paket. Seperti itu yang ada. Malam. Jadi beliau witir dulu kemudian tahajud. Nah, tapi kan ini sahabat. Jadi beliau bisa bangun dan prakteknya Sayyidina Ali beliau ngambil 1 rakaat niatnya menyempurnakan yang rakaat kemarin. Nah, yang tadinya. Jadi sehingga syafa' rakaatain. Nah, itu alasan Syekh syafa'. Nah, jadi enggak bisa itu paket-paketan. Jadi langsung kita niatkan aja satu digabung dengan makanya untuk keluar dari itu kita tidak usah ini udah salli sunnatul witri Allahu Akbar selesai udah tanpa iya udah sunnatul witri kan itu termasuk sudah masuk di nah, makanya kalau itu tidak ada masalah witri, udah. Ini sunnat syafi'i lebih
kembali ke bilangannya, bukan kembali ke Hah? Iya. Min. Tapi kalau dia bilang salat sunnatul witri sudah. Tapi lebih aman kan. Idhafah bermakna min juga anda memaknakan min itu kan selesai. Karena yang kita menyebut bilangannya itu kan sunnah aja, enggak wajib, enggak itu kan yang di sana kan takyinnya aja yang dia dalam sunat. Nulis sih. Sudah selesai. Iya. Bagaimana? Salat sunnatul witri sudah selesai sudah. Witri itu kan jadi kita kembali kepada lugahnya. Idhafah itu bimakna min, bimakna ila, kadang-kadang kan idhafah bimakna min, bimakna ila, bimakna ya termasuk di sana ente memaknakan min atau tidak. Sekedar kita argumentasinya. Iya. Jadi ya ini kan tidak menutup kemungkinan nanti banyak pertanyaan. Banyak. Apalagi nanti zaman ini dengan ya dengan anu doang, dengan rireh doang dari mana min aina hadza? Iya. Antum tadi sebutkan siapa? Ini kan perlu, apalagi ini maaf ini para asatidz ini kan marja ini, maraji ini, rujukan orang ini, rujukan masyarakat ini sangat penting ini. Jadi kalau sekedar apa ini masalah tidak ada masalah dalam mazhab Syafi'i terutama. Tadi yang antum sebut siapa Syekh yang dari Mesir? Syekh Sakar. موجود في يوتيوب كذلك ويحاضر مثل هذا أصلي سنة الشفع ولا نقول أصلي سنة من الوتر لا مشكلة يعني إذا أشكال على سنة الوتر معناه من الوتر. Nah kayaknya ini juga yang diikuti oleh tambah bid'ah lagi. Ya. Kayaknya ini juga yang diikuti siapa Ustaz Abdul Samad kayaknya. Iya. Ini tambah muskil. Ala kulli hal ini sekedar apa namanya khilaf lafzinya aja. Ya, merujuknya satu. Ya, intinya itu salat witir ya, jangan sampai dilupakan. Hubungkan juga kalau kita kan biasa di sini kalau bulan Ramadan kan kita ngikut imam. Sedangkan kita mau tahajud lagi nanti mengakhirkan salat kita menjadikannya witir. Makanya itu dampaknya itu tidak apa-apa Nabi Wabil 100 rakaat lagi. Ente niatkan. Intinya itu khilaf itu terjadi dari lafaz witir itu acanya ganjil kan? Ya itu ganjilnya gitu. Obat. Seperti bahasanya hadis ini ya. Wa inna kullan lawasi'. Nah. Itulah. Ala kulli hal jazakallahu khair. Ila wahidatan. Iya. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري عن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعة كانت تلك صلاته تعني بالليل فيسجد السجدة من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه ويركع ركعتين قبل صلاة الفجر ثم يضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للصلاة. هذا دليل إخواننا ليقول أن صلاة التراويح 11 ركعة. هذا كيف هذا 11 ركعة هذا صلاة الوتر هذا ليس بصلاة التراويح.
radhiyallahu ta'ala anhum, babu sa'atil witri. Qala Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, awsani Nabi sallallahu alaihi wasallam bil witri qabla an-nawmi. Wa bihi ilayhi qala hadatsana Abu Nu'man qala hadatsana Hammad bin Zaid qala hadatsana Anas bin Sirina qala qultu li Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ara'aita rak'atayn qabla salatil ghada utilu fihima al-qira'ah. Faqala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili mathna mathna wa yutiru bi rak'atin ويصلي ركعتين قبل صلاة الغداء وكأن الأذان بأذنيه. قال حماد أي بسرعة. وبإليه قال حدثنا أبو بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كل الليل أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتهى وتره إلى السحر. باب إقعاد النبي صلى الله عليه وسلم عنه بالوتر. وبإليه قال حدثنا مسدد قال حدثنا هي قال حدثنا هشام قال حدثنا أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا راقدة معترضة على فراشه فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوترت. باب ليجعل آخر صلاته وترا. وبإليه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. باب الوتر على الدابة. وبإليه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي بكر بن عمر بن عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهم عن سعيد بن يسار عنه قال كنت أسير مع عبد الله بن عمر بطريق مكة فقال سعيد فلما خشيت الصبح نزلت فأوترت ثم لحقته فقال عبد الله بن عمر أين كنت؟ فقلت خشيت الصبح فنزلت فأوترت. فقال عبد الله أليس لك في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة؟ فقلت بلى والله. قال فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر على البعير. الأستاذ يقول قوله وترا هذا هل مقصود بالوتر هنا الصلاة والعدد؟ هذا جاء آخر صلاتكم وترا هي العدد والوتر أو يقول صلاة الوتر يرجع كله يدعي إلى العدد. ذكر صلاة هنا قبله وترا يرجع آخر صلاتكم صلاة الوتر يجوز ما في مانع. حتى إذا قدرت الصلاة هنا يا أستاذ ما في مانع. اجعل آخر صلاتكم صلاة الوتر اجعلوا صلاتكم وترا العدد وتر. باب الوتر في السفر. وبإليه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية ابن أسماء عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر على راحلته حيث توجهت به يومئ إيماء صلاة الليل إلا الفرائض
ويوتر على راحلته. باب القنوت قبل الركوع وبعده. وبإليه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد قال سئل أنس أقنت النبي صلى الله عليه وسلم في الصبح؟ قال نعم. فقيل له أو قنت قبل الركوع؟ قال بعد الركوع يسيرا. وبإليه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم قال سألت أنس بن مالك عن القنوت فقال قد كان القنوت قلت قبل الركوع أو بعده؟ قال قبله. قال فإن فلانا أخبرني عنك أنك قلت بعد الركوع. فقال كذب إنما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا. أراه كان بعث قوما أراه كان بعث قوما يقال لهم القراء زهاء 70 رجلا إلى قوم من المشركين دون أولئك وكان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عدل قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو عليهم. وبإليه قال أخبرنا أحمد بن يونس قال حدثنا زائدة عن التيمي عن